انه يا كافر الحبيبة، انه امك القحبة اسا ما شبعت نياكي وما نزلت لها النمرة الثانية من بيت فحلة مرة بالحلبة يا ابن الشرموطة. يلا يا كافر ابن الحلقبي، نياج امك اني على الحكام، نياج امك على الاورام، نياج امك يا ابن القحبة مسوي على قص امك الاستفهام، نياج امك اني بضلعي اصطدام، نياج امك بمكان كمال الاجسام، نياج امك بكل الاحجام، نياج امك ومسوي على قص الاجرام، نياج امك يا ابن القحبة مسوي على قص الانفصام، نياج امك يا ابن القحبة مسوي على قص الخصام، نياج امك يا ابن القحبة اني مسوي قصة اعلام، نياج امك يا ابن القحبة على الابهام، نياج امك يا ابن القحبة على الانعام، نياج امك هالقص امك على ما يرام، نياج امك وسويت بقصة الاستلام، نياج امك وسويت بقصة الاستسلام، نياج امك وتقلي يا سلام، نياج امك ومسويت بقصة الاحترام، لا اسوي بقص امك يا ابن القحبة الحب والغرام، نياج امك يا ابن القحبة بالكيلو غرام، نياج امك يا ابن القحبة يلا روح نام، نياج امك يا ابن القحبة ومسوي بقصة الهمام، نياج امك وداحش بقصة الاقلام، نياج امك يا ابن القحبة واكل عكس امك حتى الوسام، نياج امك اني والافلام، نياج امك ومسوي بقص امك وطيز امك الالتحام، يا بداخل على بيتكم اني مرة بالحلب مسوي اقتحام، يابا نايج امك يا ابن القحبة حتى اسوي قصة الارقام، نياج امك يا ابن القحبة بزب الحسام، نياج امك يا ابن القحبة بزب الاعتصام، نياج امك يا ابن القحبة ومسوي بقصة العصام، نياج قص امك اني الاعوام، نياج امك يا ابن القحبة يا ابن الاغنام، نياج امك يا ابن القحبة مسوي بقصة الاقدام، نياج امك يا ابن القحبة خليتها تدوس على الالغام، نياج قص امك وخليتها تسمع على الانغام، نياج قص امك يا ابن القحبة على الاهرام، نياج قص امك يا ابن القحبة خليتها تسوي اوهام، نياج امك يا ابن القحبة كل الايام، نياج امك على مواقع التواصل الاجتماعي على التليجرام والانستغرام وخليتها تصيح تمام، نياج قص امك يا ابن القحبة على الاسهام، يابا قص امك ومسوي ابن زبي الطعام، نياج قص امك يا ابن القحبة على الظلام، نياج امك يا ابن القحبة ومسوي بكسر الانتقام، نياج امك يا ابن القحبة بزب الرسام، نياج امك وبسوي بكسر الاستخدام، نياج امك على النظام، نياج امك يا ابن القحبة بسويت بكسر الانضمام، يابا نياج امك يا ابن القحبة على الهشام، نياج امك يا ابن القحبة ببلاد الشام، تراني نياج امك بالحرام، تراني نياج امك على الحطام، ترى نياج امك اني بكل الدوام، نياج امك ومسوي بكسها الزكام، نياج امك يا ابن القحبة عالزحام، نياج امك يا ابن القحبة بهالكلام، نياج امك اني بالصيام، نياج امك يا ابن القحبة ومسوي بكسها الارحام، نياج امك يا ابن القحبة يا بلا مقام. نياج امك هاي الكحبة اللي اسمها هيام. نياج امك يا ابن الكحبة مسوي تكسر رخام. تراني نيج امك يا ابن الكحبة مسوي تكس امك الوشام. اصعد ابن الكحبة.